من خيرهم ما خيروني ومن شرهم عموا علي. انت وانتي اللي تكتبولي بالتعليقات وتمدولي اللسانات شطولها وانتم ما الكم اي فضل علي. شنو هاي؟ وليش لابسه هالشكل؟ ووين التراث؟ ووين الفلكلور؟ يعني تنتقدون فيديوهات اللي هي يوميات ويصير بذهني بيت شعر لو فد موضوع واسولفه لكم. وين المشكلة؟ تحسسوني انه انتم عايشيني لو اصحاب فضل علي. لا مشاركات، لا تشجيع، لا كلمة طيبة. اذن ما الكم اي فضل علي، مع احترامي للناس الطيبة والاصلاء اللي يعرفون حالهم. بس انتو هذول الحبربشية اللي تريدون بس تنتقدون وتقللون من قيمة هذا الشخص. تريد تراث؟ مليانة فيديوهاتي من الديكور، من الأثاث، من الملابس، من الشعر، من المكياج، كل شي عندي. بس انتو ما عاجبكم العجب وتريدون بس تنتقدون. ما لكم أي فضل علي. وترى أنا مرة خارج البلد، يعني لو بيكم خير وزود تشطروا على الناس اللي عندكم، وانتم مثل هاي الناس تابعوا أشباهكم. جابكم علي؟ ترى أنا أكبر من استيعابكم وأكثر من تفكيركم. المن جاييني؟ أنا ما محتاجة هاي الناس. أنا هنا امتدادي البلدي ولجذوري، وعمري ما راح أتغير. مثل ما أنا باقي، ما تلون، جفوف ثقال أبدا ما تلون، عزيز النفس ما تلون، يسمع بكلمة تغث روح الأبية. دفعت مردي هو شرجي.